أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا باسط يا فتاح يا رزاق، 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 يا باسط يا فتاح يا رزاق،
يا باسط يا فتاح يا رزاق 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 يا باسط يا فتاح يا رزاق
يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق يا باسط يا فتاح يا رزاق